عسلامة ومرحبا بكم. هبطنا اليوم للشارع التونسي، يعطينا بعض الحيوانات بالفرنسي للمواطنين وهما يترجموهم لنا بالعربي. كيفاش كانت الحكاية؟ تبعونا. L'éléphant، شنو هو l'éléphant؟ L'éléphant هي الزرافة. كي نقول لك chèvre، شنو معناها chèvre؟ والله ما نعرف. حسب التقريب chèvre حيوان، هو شنو؟ Chèvre معناها قرد ولا لب. Grenouille، شنو هي ال grenouille؟ Grenouille فيل، فيل grenouille. Grenouille هو فيل. اي فيل. متأكد؟ متأكد من هذه فيل. وال rat؟ غراب. ال chèvre، شنو هي ال chèvre؟ ال chèvre شوف والله حصان مش معزة. اي هاك تعرف. Serpent. Serpent فاكر rappeur serpent. Rappeur. Singe، singe، la singe. اقف اقف، مادام la singe اقف. Le singe. اقف اقف، مادام قلت la singe زيد نقدم. يعطيك الصحة. Ours، شنو هو ال ours؟ Kangourou. Poulpe، شنو معناها poulpe؟ Poulpe ما نعرف. حسب التقريب شنو تنجم تكون poulpe؟ وزغة. Ours. Ours جمال. العلوش شنو يولي بالفرنسي؟ Mouton. Chèvre، شنو تولي بالعربي chèvre؟ Chèvre نعم. Chèvre. نعم. نعم. Poulpe، poule دجاجة، poulpe سردوك apparemment. بابيون بالعربي شنو؟ بابيون شامية حاجة هكايا. Ours، شنو معناها بالعربي؟ Ours. فرس. حسب رايك ال sauterelle شنو تنجم تكون؟ ماهيش حيوان. ال sauterelle ماهيش حيوان، شنو؟ كرهبة. L'hippopotame هو شنو هو l'hippopotame؟ دجاج. يقول لك مرقة جلبانة بال hippopotame معناها. هكاك. Guenon، شنو معناها guenon؟ Guenon هذا adjectif، اما savoir شنو نجم يكون كان adjectif. وال tigre؟ Tigre، tigre، tigreur، tigreur، tigre، le tigre، un tigre، un tigre، le tigreur qui fait، c'est un visiteur. الحنش شنو هو بالفرنسي؟ Serpent. Rat، شنو معناها rat؟ Rat حرف. ال sauterelle، شنو هي ال sauterelle؟ ال sauterelle مش société هذه. شنو société؟ ها؟ Sauterelle بالفرنسي حيوان، بالعربي تولي شركة. Souris. Souris ضحكة. نحس روحي انا قعدت souris هنا. Crocodile بالعربي شنو يولي؟ حلوف. Crocodile حلوف، حلوف هذاك crocodile كبير. Taureau، شنو هو ال taureau؟ Taureau هذايا حيوان زاحف معناها فكرو. L'hippopotame. L'hippopotame، l'hippopotame c'est une petite. C'est une petite, hein? Oui. Petit. Rat. Un rat. Un rat. Un rat. العلوش هو شنو؟ Mouton. Sauterelle شنو هي بالفرنسي؟ Sauterelle. يظل يزمروا لك اي برا والله زمروا تو زي. سي. اي.